السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. جيناكم مقطع جديد. اليوم المقطع يتكلم عن اللاعب جافي. هواي من الناس جاي يشوفهم يقولون هذا اللاعب منفوخ. خلونا نشوف اليوم هل اللاعب فعلا منفوخ ام لا. قبل ما نبلش بالمقطع حط لنا لايك واشتراك بالقناة حتى نستمر. يلا نبلش بالمقطع. يلا تعالوا نشوف هل اللاعب فعلا منفوخ. يا الله. جافي شباب، هو عنده نقطة سلبية واحدة اللي هو يعني اللاعب يتنرفز بساعة ويكسر، ولاعب احسه ارعن بالملعب. يعني هاي النقطة السلبية هاي الوحيدة اللي عنده. شوف يا اخي والله لاعب يعني خط وسط ممتاز، خاصة حاليا هذا الموسم هو شايل الوسط مال برشلونة بغياب بيدرو وديونج. يعني قسم بالله شايل نص الوسط مال برشلونة. بس هو ارعن. اللي شاف لعبة بورتو يعرف انا شلون يعني شخصد انه هو ارعن. يعني فريقه محتاجه واللاعب بنص الملعب وانطرد اللاعب هيك. يعني والله ما تستحق لا كسره ولا شيء. لاعب من فعل، لاعب بعده صغير. بالنسبة لي انا الشباب جاي اشوفه هو اللاعب جافي يستحق يتواجد بين افضل 10 خطوط وسط حاليا. يا سلام يا اخي والله لاعب ممتاز، بس لو يبطل هاي النقطة السلبية اللي عنده. مقاتل يا اخي والله مقاتل. شوف يحط راسه بيمرج للاعب، قسم بالله ماكو هيك. الله يا سلام يا جافي. ها شوف طق اللاعب من ورا. هو ما تستحق يعني طق يا اخي، ليش طقه؟ ارعن اللاعب، ارعن شباب. فقط هاي النقطة السلبية اللي عنده من ناحية اسيستات اهداف. يعني يقطع طوبة، شوف حتى راسيات هو رغم انه هو قصير. يا اخي لاعب ممتاز بالوسط، بس لو شوية يركز ويهدى. الله يا جافي. شوف يا اخي اللاعب يعني والله العظيم مهاري ورائع. اتعجب على الناس تقول لاعب منفوخ وما يستحق افضل بين افضل 10 خطوط وسط. روعة قسم بالله. اسيست ولا اروع. قربت عودة ديونج ان شاء الله، بس اعتقد ما يشارك بالكلاسيكو شباب. لا تقول لي هذا شو اسمه يعني هدف سهل. لا تمركزه صح، لاعب يعرف يتمركز. شوف لاعب يعرف يتمركز. حلو التسديد. شوف يا اخي شوف والله العظيم قاتل على الكرة. يا سلام حركة انيستا. الله شوف اذا بروحه جو رجلين اللاعب ما يخاف.
1 2 حلوة. شوف شلون يفتك الكرة، قسم بالله لاعب ولا اروع. وقلت لكم خاصة شوف كم مرة سوا هاي اللقطة، اكثر من 3 مرات او 4 يذب روحه هيك عالطاوة، يعني ما يخاف اصابة مو اصابة، ما له غرض باي شي. ممكن هاي اللعبات اصلا يتفجر مخك بيهن اذا تجي واحدة على راسك. افتكاك ولا اروع والله. وقلت لكم شباب حاليا ببرشلونة بغياب بيدري وديونج، قسم بالله يعني هو كاب الوسط مال برشلونة كله. لا غوندوغان لا روميرو، اخر مباراتين او 3 يعني غوندوغان اداءه ليس بالاداء الجيد ابدا. شوف شغال اسيستات بس مهاجمين يضيعون. شوف يا قسم بالله لاعب ما يخاف. تعرف شنو ما يخاف؟ طفت الاضاءة شباب. راح نكمل التصوير بدون اضاءة. نشوف هاي تشتغل لو لا. لا والله اشتغلت. يا اخي والله لاعب ممتاز. الله على الاسيست يا اخي. شوف مهاجمينك اقول لك المهاجمين جاي يضيعون، هذا ديب باي اوت. وشوف هو شلون يسجل يا اخي. هاي ضد انتر ميامي ضد ليو. يا سلام يا جافي. ضيعها مبينة، ديمبلي ضيعها عادي. همزين خلصنا منه. خلص المقطع هاي شباب. شنو رأيكم شباب باللاعب جافي؟ هل لاعب جافي فعلا لاعب منفوخ أم يستحق التواجد بقائمة أفضل 10 لاعبين وسط حاليا؟ كتبوا لنا آراءكم بالتعليقات. تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة حتى نستمر، حتى تحفزونا وننزل هيك مقاطع.